السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر علي من موقع English to Fun. النهاردة إن شاء الله هنراجع مع بعض آخر وحدة في المنهج Unit 18 The Power of Nature قوة الطبيعة. نبدأ بالمين vocabulary. Ultraviolet rays أشعة فوق بنفسجية، وهنا ultraviolet جاية adjective مش noun. Ultraviolet ممكن تبقى adjective فتيجي قبل اسم. An ultraviolet telescope. An ultraviolet telescope. وكمان ممكن تيجي لوحدها فتبقى noun ويبقى معناها ultraviolet radiation. تمام، الإشعاع فوق البنفسجي. هنا قال in the ultraviolet، ما جابش بعدها اسم، يبقى ممكن نستخدمها كاسم وصفة في نفس الوقت. Eclipse. Giza denote British, geyser denote American. Flood, lightning, lighting, drought, solar eclipse, storm chasers, sunburn, heat, occur, occurrence, phenomenon, phenomena, phenomenal, phenomenally, southern, northern, common, amount, quantity. احنا قلنا في يعني amount تيجي في الغالب مع الأسماء التي لا تعد، لكن quantity مع الذي لا يعد، لكن ده مش مقياس، أنا بقول في الغالب يعني. violent, beneath, disappear, include, eruption, erupt, rainfall, hurricane, American, British, hurricane, atmosphere, rainbow, thunder. thunder هو صوت، لكن lightning هو رؤية للبرق، رؤية للضوء، لكن thunder الصوت نفسه. volcano, sandstorm, destroy, harmful, directly أو directly, sight, explain, damage. Expressions and idioms. absorb, soak up, take in. ممكن نقولها absorb بس الشائع absorb. depend on, find out about, harmful to, block off يعني يحجب جزئيا، لكن block out يعني يحجب كليا. damage to, warn نقط about، مثلا warn somebody about يعني يحذر من. result in، خلي بالك من result in يعني يؤدي إلى، زي lead to. result in وبعدها اسم result in. تمام. on the earth على الأرض. problems رغم إن شائع on earth يعني المفروض تبقى on earth أفضل. problems with يعني مشكلات فيه. power of nature, violent storm, heavy rain, high waves, strong winds رياح قوية. ممكن نقول high winds عشان لو جاتلك في الاختيارات هتختار مين؟ هتختار strong. عندك في المنهج strong، زائد ان strong اكثر شيوعا. كلمة high شائعة اكثر مع الويفز. ball lightning, weather forecast, go dark. in southern تساوي in the south of، بس خلي بالك هو بيتكلم هنا على مثلا اوروبا، افريقيا، مصر، يعني دولة، قارة، لكن خلي بالك من النقطة دي. يبقى in southern Egypt يعني في جنوب مصر، in southern Egypt. لكن in the south of Egypt برضو نفس الكلام، في جنوب مصر. تمام كده. يبقى in southern وبعدها دولة تساوي in the south of، والدولة دي الاتنين واحد. لكن ممكن يلعب لك على النقطة دي في الامتحان، يقول لك in the نقط area، فانت تقول in the يبقى وانا مغمض هتبقى south. طب فين of؟ لا، هو محتاج southern بس من غير، من هنا ما كانش فيه ذا، لكن هنا في ذا in the southern area. يبقى احنا نفهم ما نحفظ. تمام، عشان ممكن يلعب على النقط دي في الامتحان. cause أو do الاتنين صح. terrible damage, cause volcanoes to erupt. language notes. amount يعني كمية، لكن mount اختصار لجبل. drought يعني جفاف أو قحط.
لكن draft خلي بالك من النطق draft تساوي draft DRAFT تمام، ومعناها مسودة أو تيار هواء. ووندا دي بريتش في النطق، امريكان بالاو بيقولها واندر تمام، مش واندر، امريكان بيقولها واندر عشان يبقى في فرق ما بين كلمة واندر في الامريكان واندر. طبعا انا شرحتها كذا مرة قبل كده. البريتش بيقولها واندا. لايتنينج يعني البرق، لايتنج اللي هو عملية الإضاءة نفسها لايتنج من غير الإن طبعا. فينومينال يعني ظاهرة، الجمع بتاعها فينومينا. سينك احنا واخدينها في منهجنا يغرق للأشياء، لكن يغرق للإنسان أو أي كائن حي دراون. سايت يعني موقع، سايت يعني بصر، الاتنين نفس النطق مع اختلاف الحروف. The points of the compass. طيب compass اللي هي البوصلة طبعا، north south east west، ودي اسماء طبعا. في نوعين من adjectives، نوع يجي قبل اي حاجة زي ما اتكلمنا عنها، ونوع يجي قبل اتجاه الرياح، يعني ممكن نقول northerly direction of winds او northerly winds على طول تمام. يبقى الصفات اللي هنا تيجي قبل اي اسم، northern southern eastern western، لكن northerly southerly easterly westerly يبقى هيئة الأرصاد بتتكلم عن اتجاه الرياح تمام. واضح كده؟ صفات معينة لوصف الظواهر الطبيعية. violent storms عواصف عنيفة. رياح قوية احنا قلنا strong أو high winds، لكن عندك في المنهج strong winds. light winds رياح خفيفة. heavy rain أمطار غزيرة. high temperatures درجات حرارة عالية. high waves أمواج عالية. enormous damage أضرار هائلة. serious damage خسائر فادحة. نيجي بقى للإكسرسايز on vocabulary. Number 1 space is a long period of dry weather without enough water، يبقى على طول drought اللي هو الجفاف. dry weather يبقى drought. Space means something that happens specially unusual or different to understand. unusual غير معتاد أو صعب فهمه، يبقى على طول ظاهرة، يبقى phenomenon، لأن الباقي كله معناه معروف common يعني شائع usual funny وهكذا. Space, rain and strong winds destroyed the buildings all over the country، يبقى على طول هنقول ايه strong rain ولا heavy rain. احنا قلنا على طول أمطار غزيرة اسمها heavy rain. Space rays means light which can make people's skin go darker، اللي هي معروفة اللي هي ultraviolet، وهنا استخدمها كصفة ultraviolet rays. Space sure that he has done the right thing، طبعا make sure الجملة دي خدناها كذا مرة. Space his mother he doesn't listen to music at all، يعني سوري هنا his brother مش mother، his brother يعني بعكس أخوه، يبقى unlike بعكس. Number 7 space is a ball of light as big as a football which floats around، والتي تطفو في شكل دائرة، يبقى أكيد lightning أو البرق. Space storms are a common occurrence in our part of the country. هو جايب electrician يبقى طبعا الاتنين دول هيروح خلاص، هو محتاج صفة، عندي اتنين صفة electric أو electrical. احنا خدنا ان electric يعني بيدور بالكهرباء، موصل بالكهرباء وهكذا، او يحمل الكهرباء كتوصيل، لكن electrical يعني له علاقة بالكهرباء. طبعا الستورمز مش ممكن تكون بتدور بالكهرباء ولا موصلة للكهرباء ولا تحمل الكهرباء كموصل، لا تمام، يبقى هي ليها علاقة بالكهرباء electrical storms. Number 9 space weather can't be forecasted، لا يمكن التنبؤ به، يعني هيئة الأرصاد مش هتعرف تتنبأ به، يبقى كده الطقس ده إيه؟ يا ترى predictable يمكن التنبؤ به؟ لا ده كده عكس الكلام. permanent دائم continuous مستمر، يبقى واضح جدا changeable متغير. A space is the place where someone or something is in relation to other things، هو مكان
شخص أو شيء له علاقة بالآخرين بالأشياء الأخرى يبقى اللي هو position الموضع. تمام. position هي غريبة حبتين في التعريف ولكن هي معرفة هكذا في القاموس. أهي متعرفة في قاموس لونجمان. someone or something is especially in relation to other objects and places. تمام. يبقى position ومعناها place where somebody or something is اللي هو الموضع أو المكان. Number 11. A geyser is a hole in the space from which hot water rises. قلنا تنبع من الأرض يبقى earth. A huge storm spaced the coast of Egypt and many of the houses were destroyed. يبقى ضرب ساحل مصر يبقى hit وhit الماضي منها hit نفس الكلمة بالظبط. التصريف الثاني زي الأول بالظبط والتالت كمان. Number 13. An eclipse is a strange natural phenomenon. واضحة جدا. phenomenon يعني ظاهرة طبيعية غريبة. Are you capable of space decisions on your own؟ يعني هل أنت قادر على صنع القرارات بنفسك؟ يبقى making decisions. An or a space occurs when the light of the sun or the moon disappears. يبقى an eclipse. يبقى هنختار هنا an eclipse. Number 16. Alexandria is in space أو is in the space of. في the وفي of يبقى محتاجين حاجة من غير ERN يبقى تبقى north يعني محتاجين اسم north. تمام كده. Space winds destroyed buildings all over the country. احنا قلنا winds في منهجك هتاخد strong winds. تمام. لكن يجوز في اللغة الإنجليزية نقولها high winds. As a child I used to be afraid of storms so I covered my eyes not to see the. هو بيقول not to see the اللي بيتشاف يا ترى lightning ولا thunder. thunder ده صوت يبقى بيتسمع يبقى lightning البرق. A space is very hot water that can rise suddenly قلناها geyser. During a space hot molten rock comes out. صخور منصهرة ساخنة يبقى أكيد من الفولكينو البركان. During an eclipse the sky may go dark. تمام كده. لأن shining blazing bright يعني تتوهج كلهم نفس المعنى يبقى أكيد الشمس بتختفي فتبقى dark. Electrical storms أهي electrical storms are a common occurrence يعني نفس المثال بالظبط occurrence in our part of the country. Number 23. He began to lose his space 6 years ago. يبقى lose his sight. He looks for a space place not temporary. ليس مؤقتا يبقى دائما يبقى محتاج a permanent place مكان دائم ليس مؤقت. He traveled to France for the space of making business contacts لغرض يبقى for the purpose of. طبعا احنا عارفين reason تاخد for. Storms can cause serious damage أو terrible damage. He used space cotton to take in the inky spot. take in يعني معناها يمتص الايه نقطة spot يعني هنا بقعة ونقطة. طبعا هنا معناها بقعة inky بقعة حبر. تمام. يبقى absorbent كان يعني قطعة قطن شديدة الامتصاص. تمام. لكن كلمة solvent يعني مذيب احنا مش محتاجينها هنا. absorbed يعني ممتص يعني هنا مفعول به يعني مش هتمشي خالص يعني كأن قطعة القطن دي هي اللي تم امتصاصها. لا احنا عايزين تبقى ممتصة لشيء يعني تمتصه شديدة الامتصاص absorbent. detergent اللي هو منظف مش محتاجينها هنا. تمام. heavy rain may result space serious floods. احنا قلنا result in. how on space do floods occur so quickly. هنا في تعبير على بعض اسمه how on earth مش how on the earth. خلي بالكم how on earth أو what on earth. هقولها لكم على القاموس اهي على قاموس لونجمان بيقول how on earth أو
in the world etc. used for emphasis تستخدم للتأكيد when you are surprised لما تكون مندهش أو angry غضبان etc إلى آخره. How on earth did you find it؟ تمام كده. يعني عندنا يا نهار أبيض مثلا نقولها في العامية زي يا نهار أبيض ياه كده يعني. يبقى how on earth يعني تعبير surprise تعبير مفاجأة أو اندهاش. Number 30. If you look at the sun without sunglasses you will space blind. تعبير عربي اسمه go blind ستعمى go blind. It rains so hard that the soil can't space the water quickly enough. طبعا واضحة جدا المطر بتمطر بشدة لدرجة ان التربة لا تستطيع ان تمتص يبقى absorb او absorb. It's sometimes difficult to space an explanation to some natural phenomena. طبعا هنا يعطي تفسيرا اسمها give an explanation. احنا محتاجين هنا يعطي تفسير اسمها give an explanation. Leaves falling from trees in the autumn is a completely natural process. هي عملية طبيعية تماما. Looking directly at the sun can damage your ممكن تدمر ايه بقى your sight او your eyes. تمام. I saw giant pieces of ice spaced. حد يقول لي ice يبقى freezing. لا بيقول لك من السماء from the sky يبقى تسقط يبقى falling. يبقى نقرأ الجملة كاملة عشان ما نغلطش في حاجات سهلة زي كده. Number 36. I spaced asleep during the football match. يبقى I fell asleep. fell هنا تصريف تاني لفول. تمام. على فكرة ممكن fell نستخدمها تصريف أول يبقى معناها cut down يعني يقطع. تمام. خلي بالكم من النقط دي عشان ممكن يلعب عليها في الامتحان. يبقى fell كتصريف أول معناها يقطع وتيجي مع الأشجار وهكذا. والماضي بتاعها والتصريف الثالث منتظم يبقى filled نفس الكلمة دي. لكن هنا fell ماضي fall اللي هي تصريف تاني من fall اللي يسقط يبقى سقط. Number 37. If a lot of rain space in a short time the soil can't absorb it all and the water يبقى تسقط. هنا حالة if الصفرية يبقى falls يعني تسقط. أهو جايب لكم falls اللي هي يقطع. Looking straight at the sun is harmful because it causes space to the eyes يبقى تسبب ضررا يبقى damage. احنا قلنا do damage أو cause damage. Number 39. Most of the town space under the sea during violent storms. يعني اختفت تحت البحر فتبقى disappeared. كلمة appeared و emerge الاتنين نفس المعنى معناهم ظهر يظهر يعني ظهر. constructed يعني بنى أو شيد. هنا مش هتمشي خالص. تمام كده. Number 40. It has not rained here for 5 months. It is the longest space anyone can remember. يبقى هتبقى مفيش مطرة كتير يبقى drought اللي هو الجفاف. She's got an enormous amount of work to do and so طبعا so نقط I معروفة وأنا كمان اللي يساوي me too هتبقى حسب كأني بعمل سؤال مزيل كأني بعمل سؤال بهل حسب الفعل المساعد الموجود هنا. يبقى has got الفعل المساعد has got يعني ده مضارع تام يبقى has أو have. طبعا she بتاخد has لكن I هتاخد have يبقى so have I. تمام واضحة كده. يبقى so نقط I بتعتمد على الفعل المساعد طبقا للزمن اللي في الجملة الأساس. Some storms are very unusual and may cause space damage. يبقى احنا قلنا serious damage أو terrible damage. موجودة هنا terrible damage. Storms can space at any time and in any place. يمكن أن تحدث. تمام يبقى occur أو take place. طه حسين lost his space. احنا قلنا lost his sight أكيد فقد بصره when he was a child. The accident space place يبقى حدثت يبقى occurred. لا طبعا هنا في place يبقى خلاص occurred هتساوي took place. At 9 when everyone was on their way to work. The atmosphere space most of the sun's harmful rays. يبقى احنا عارفين كمعلومة ان الاتموسفير الغلاف الجوي بيمتص يبقى radiates او gives out الاتنين واحد. لو حد مش عارف المعلومة يبقى ما كانش هيجيب اتنين يشع
أو يصدر منه أو يشع برضو gives out يعني يشع، فالاتنين نفس المعنى. since يرسل برضو نفس المعنى متوافقة، يبقى أكيد هو عايز العكس تماما، هو absorbs. The bad weather was the cause space the plane delay. احنا قلنا the cause of the reason for. The earthquake space millions of people to abandon their homes. abandon يعني يهجر أو يترك بيتهم، تمام، أو بيوتهم، يبقى أكيد نتج عنه أو سبب. طيب واحد يقول لي يا مستر ما resulted، قلنا resulted in، تمام، resulted in لازم in وبعدها اسم، وهنا مش متوافقة في المعنى خالص، يبقى تبقى معايا caused millions to، يبقى caused تاخد to على طول، caused to. The sun is a giant ball of hot gases، تمام، غازات. The sun sends us not only useful rays but also يعني ليس ترسل فقط الأشعة النافعة ولكن أيضا الضارة، يبقى harmful. beneficial يعني مفيد، تسوي useful بالضبط، تمام. harmless يعني أقل ضررا. safe يعني آمن. نقولها على بعض. the sun sends us not only useful rays but also harmful ones هنا يعني قصد rays يعني بدل ما نكررها ones such as ultraviolet rays. The whole town space when the river burst يعني انفجر its banks ضفتيه يعني معناها الضفتين طلعوا ميه كتير جدا، يبقى هيحصل ايه بقى؟ ان التاون flooded غمرت بالمياه. وكلمة flooded هنا verb لفلود، الماضي من flood، وفلود ده transitive متعدي وان intransitive يعني متعدي وغير متعدي، تمام كده، لمفعول. فممكن نقول غمرت بالمياه على طول من غير مفعول، او مثلا المطر غمرت البلد بالمياه، فهنا محتاج مفعول، تمام كده. يبقى هو transitive و intransitive، عشان لو حد يقول لي يا مستر طب ما قالش ليه هنا مبني مجهول. Number 52 the very cold weather caused the river. احنا قلنا caused يسبب فيه، يبقى to freeze أن يتجمد. وخلي بالكم برضو freeze، كلمة freeze نفس كلمة flood أو نفس الفيرب flood اللي هو ينفع transitive و intransitive، فهنا يتجمد مش محتاج مفعول به، يبقى freeze to freeze. The volcano is in the state أو is in a state of eruption في حالة ثوران. The city was destroyed by high waves and space storms. احنا قلنا strong storms أو تنفع violent storms. The powers of nature such as volcanoes and earthquakes affect يؤثر على space beings، يبقى human beings البشر human beings. The surface of the sun is about 6,000 space centigrade but ممكن نقولها centigrade but much higher at its center. طبعا احنا عارفين تعبير على بعضه، درجات مئوية اسمها degrees centigrade أو centigrade. يبقى سلسيوس السينونيم بتاعها centigrade، الاتنين نفس المعنى، سلسيوس أو centigrade أو فahrenheit كل ده نفس المعنى، سلسيوس centigrade فahrenheit. The sun space X-rays and ultraviolet rays يعني معناها ايه؟ يشع، طبعا كلهم عكس بعض يبقى gives out يشع. Violence space in the city on Friday night. violence اللي هي العنف هنا، تمام، العنف اندلع اسمها violence erupted. بتستخدم يعني exploded يعني بس من النادر يعني erupted هي الشائع erupted اندلع العنف. The whole world should cooperate to find ways to space global warming. يبقى العالم يجب أن يتعاون لإيه؟ احنا قلنا لإيقاف أو للتغلب على أو لتقليل الاحتباس الحراري. طبعا هنا مش محتاج تقليل لما مفيش كلمة تقليل، يبقى محتاج overcome يتغلب على. These trees have grown space tall in the last 2 years. يبقى احنا هنا محتاج ايه بقى؟ بطريقة غريبة، يبقى phenomenally.
Thunder is a very space phenomenon of nature for us in Egypt. طبعا بالنسبة لنا احنا ما بيحصلش على طول فتبقى strange. زائد ان كلمة common, familiar, ordinary كلهم نفس المعنى، يبقى اكيد هو عايز strange. Trees space us with many useful things from rubber to medicines. يبقى واضح جدا، يبقى هو قصده يمدنا، يبقى provide us with، تمدنا B. We can't see space but they can damage our skin. واحد يقول لي يا مستر ultraviolet محتاجة اسم عشان دي صفة. لا، احنا اتفقنا في أول المحاضرة إن ultraviolet تنفع noun لوحدها، يعني إشعاع فوق بنفسجي، احنا مش بنشوف. We get heat and space from the sun. بنحصل على إيه من الشمس؟ heat اللي هي الحرارة، والضوء light من الشمس. تمام. آخر واحدة what on space made you rush out of the meeting. احنا قلنا تعبير على بعضه اسمه what on earth أو how on earth، يعني زي يا نهار أبيض عندنا أو يا بالسرعة دي وهكذا. تمام. تعبير عن دهشة أو غضب، في بعض الأحوال تبقى غضب. تمام كده. أشوفكم على خير المحاضرة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.